السلام عليكم لوزاتي، مرحبا بكم في قناتي. j'espère كاملين تكونوا بخير وعلى خير وبصحه مليحة. قبل ما نبداو دائما ما نساوش نصلي ونسلموا على رسول الله عليه افضل صلاة وسلام، ونبداو مع بعضنا. شوفوا واش راني واش جبت لكم اليوم. بصوا يا جميلو يا جميلو، شوفوا داك الزين جبت لكم بنيون بحشوه بنين بنينه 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 خلا تجي مقرمشه واحد الزي برك. تبعوا معايا باش تكتشفوا واش فيه من الداخل. كيما راكم تشوفوا الشكل تاعو grave بنين. درته لكم صابلي الاخر، حنقول لكم صابلي بريستيج، بنيون بريستيج، رايح يعجبكم grave. جربوه وساهل خلاه ليه طيبوه وما يديش خلاه الوقت. اذا هذه اول مرة راكي تشوفي في قناتي ننصحك تضغطي على زر الاشتراك، تفعلي الجرس باه يوصلك جديد القناة، وما تنساوش ديروا like وتكومونتي وتبارطاجيو على قد ما تقدروا باه يخرج la vidéo لاكبر عدد ممكن من الناس. وكما هكا تكونوا حفزتوني ودعمتوا القناة تاعي. ديروا like على قد ما ديروا like على قد ما يخرج للناس. المهم واش نبداو على بركة الله، بسم الله. هنا عندي ال moule هذا اللي استخدمته، استخدموا اي moule تحبوه، واستخدموا شغل وجدوا ال moule تاع السيليكون و même temps وجدوا ال moule اللي رايحين تطبعوا به la pâte تاع الصابلي تاعكم. كيما انا هنا خدمت صابلي وخبيت كعبوره قلت نخدم بها البنيون تاعي، حطيته بين شغل حطيتها في ال congélateur، وكي حبيت نخدم البنيون جبتها directement وبديت نخدم فيها la pâte تاع واش اسمه، la pâte تاع صابلي كم تعرفوها. انا برك دزت له شوية تاع الجوز، donc فتحته رقيق. essayez ما تفتحوش رقيق خلاه باش ما تتكسر لكمش الحبة، خاطش يجي طبقه واحدة، و même temps ما تفتحوهوش خشين باش ما يجيش مشو بنين. فتحوه بهذا المستوى راهو مليح. donc اطبعوهم كاملين الحبيبات تاعكم. هنا كنت خدمت معاه نوع واحد اخر تاع كاطو، دوك نبارطاجيه لكم، وحطوه يطيب juste ينشف برك. دائما نعرفوا الصابلي ينشف البنات 5 دقائق وتخرجوه. voilà هنا خدمت هذاك الصابلي اللي نديروه في القاعدة. دوك نجيو للحشو. الحشو البنات درت فيه وحده تاع قطايف، درت فيه الكاطو يكون بنين، والمكسرات كيما تحبوا. انا درت شوية تاع الجوز، شوية تاع الكاوكاو، وشوية تاع ال noix de coco. la noix de coco زادت بنا. الناس اللي يحبوا noix de coco تقدروا تستغناو على المكسرات كل وتعوضوها بال noix de coco. درت كيله كيله كيله، لميتهم بهذا الشوكولا تاع المرجان، جات واش حنقول لكم ما زادت بنا مش normal. ولميتهم بالكابريز، ولميتهم بال confiture تاع المشماش يا البنات، خاطش هو اللي رايح ينحي لكم شغل ما يخليوش البنيون تاعكم ثقيل ويقهم واحد الزي، يخليه خفيف ومقرمش ومليح. donc حمصت القطايف تاعي، درت كيله تاع القطايف محمصين، كيله تاع الكاطو مرحي، وكيله تاع المكسرات، و3 ولا 4 مغارف تاع noix de coco، وزدت لهم 3 مغارف تاع الكراميل هذيك، كراميل تاع الكابريز هذيك، وزدت لها مغرفه تاع المرجان شوكولا اللي شفتوها، وعجنتها بال confiture. هنا البنات كيما قلت لكم كاينين اللي يعجنوا بال chocolat à tartiner، بصح انا de préférence ال confiture. علاه؟ باش يعدل المذاق، شغل الحماضه تاع ال confiture هذاك تنحي لنا الحلاوة ياسر خلاه الطاغية اللي في البنيون الداخل. voilà البنات هنا essayez انكم تخليوها شوية طالقه روحها، خاطش عقد ما تقعد تزيد تشرب هذيك القطايف وال gâteau. donc خليوها شوية مزربعه كيما الحشو تاع البقلاوه، تجي شوية مزربعه بصح كي تلموها تتلم. ومن جهة واحدة اخرى نبدا هنا خليت الحشو تاعي هذاك بجهة، ونبدا نذوب في الشوكولا تاعي باش ندير هذيك الطبقة تاع الشوكولا اللي تجي في البنيون. donc ذوبتها في حمام مريم عادي جدا، ومن بعد تيك زدت لها 2 مغارف تاع الزيت باش دير لي هذيك la brillance اللي كيما اللي شفتوها في الاول تاع la vidéo. خلطها مليح يدخل فيها هذاك الزيت، ونبدا ونخليها تبرد البنات. هنا astuce باش تجيكم طبقه مليحة وما يتكسر لكمش هذيك الشوكولا تاع البنيون، لازم تخليوه يبرد، تخليو هذيك الشوكولا تبرد، ما تخدموش بها وهي سخونة خلاه. ديروا الطبقة الاولى، donc شغل حطوا مغرفه صغيرة وخليوها تزيد تبرد في ال moule تاع السيليكون هذاك، وديروا الطبقة الاولى، حطوه في الفريجيدير، ولا في ال congélateur حتى يجمد. donc. تكونوا البنات اول حاجة حاطين نص ساعة هذاك ال moule في ال congélateur، من بعد تجبدوه ديروا فيه الشوكولا، ومن بعد تزيدوا تدخلوه للفريجيدير. هنا جمدت هذيك الطبقة الاولى. شوفوا البنات هنا تبعوا بلي وكاين مازالوا شغل كاينين شغل ال moule يبان، لازم ال moule يتغطى خلاه داخل الشوكولا، ما تلقاوش حتى طرف احمر يبان كيما هكاكا، راهو رايح يخرج لكم بشكل جميل. donc عاودت هنا الطبقة الثانية، حاولوا انكم ديروها شوية سميكة voilà، وقعدوا ديما طلوا هنا، ما لازمش تلقاو كيما نقولوا حنا جهة حمراء طرف احمر باين في الشوكولا، لازم تكون كل شوكولا واحدة. وحطوه يجمد للمرة الثانية. donc لازم البنات زوج طبقات باش كي تجيو ديموليوه ما يتكسر لكمش في يديكم. ومن بعد تيك هنا ندير لهم هذيك الحشوه من الداخل. حاجة بركة البنات، كي ديروا الحشوه شغل حاولوا انكم تايطاليوها هكا، ديروها على مستوى واحد بلا ما تعبزوا عليها، خاطر كون تعبزوا عليها كيما هكا فوق الطابله رايحة تكسر لكم هذيك الحبة. يبان de préférence تحطوها وتيطاليوها غير بشوي برك، يسيو انكم ما تعمروهاش للفم باش تتغلق مع الحبة تاع الصابلي. وشغل عمروها هكا ماشي للفم خلاه حتى تجي خارجه خلاه شوية شوية. voilà شوفوا البنات كيفاش تديمولا بشكل بسيط جدا، وشوفوا كيفاش تجي تبري من الفوق. voilà ها هما البنات حنا الحبات تاوعي يديمولاو بطريقة سهلة خلاه. راني قلت لكم حاجة برك، لازم الطبقة تاع الشوكولا تكون شوية خشينه، ولازم تخيروا شوكولا بنينه، خاطش en tant que رايحين تخشنوا الطبقة تاع الشوكولا، donc لازم تكون بنينه. هنا جبت الحبات تاع الصابلي تاوعي اللي كانوا طابو كيما قلت لكم، غير نشفوهم برك، ولصقت فيهم البنيون تاعي من الفوق. voilà حاولوا انكم ديروها في الوسط قد قد. وها هي الحبة تاعي. يبقى لكم التزيين يا البنات اختياري كيف ما تحبوا نتوما البنات، تقدروا même تلصقوها بالاخر بال confiture. قلت لكم يبقى لكم التزيين اختياري وكل واحد كيف ما يدير. كيما انا خيرت نديرهم بهذوما تاع عيد مبارك، هذو حطيتهم البنات حاجة برك باش يخرجوا لكم ملاح ويخرج الرسم كل في الشوكولا تاعكم. لازم تحطوا هذه الورقة، هذا ال papier، هذا البلاستيكه هذه تحطوها في ال congélateur قبل ما تستخدموها، ولازم الشوكولا تكون باردة، تحطوها كامل على ضربه واحدة كما درت انا، شغل ما تدهنوهاش، وتحطوها في ال congélateur حتى تجمد. خليوها في ال congélateur حتى تجمد خلاها. هنا في هذاك الوقت اللي كانت هي قاعدة تجمد، انا جيت ندير في ال tache، في les taches تاع ال nacré. كما قلت لكم هنا تقعد اختياري، تزيين اختياري. انا حبيت ندير هذا اللمسة من الفوق باه تزيدها رونقا وجمالا. بصفايه البنات ولا brosse à dents، وديروا nacré تاعكم. هنا البنات بعد ما يجمد تماما نجي نديموليهم كامل، ديموليوهم كامل على ضربه، خاطر كون تخليوها شغل وتدفى شوية هذيك الشوكولا تلصق شغل، تعاود ترجع تلصق في ال moule تاعك. donc ال moule باش يصلح ويخرج لك كامل الحبات، الشوكولا تكون باردة، ال moule يكون دخلتيه في ال congélateur من قبل، وكي تجبديه ديري فيه الشوكولا هذيك اللي باردة وتعاودي ترديه لل congélateur يجمد مليح، ومن بعد تنحي الحبات كلها على ضربه واحدة، ديري فيهم الشوكولا وتلصقيهم فوق البنيون تاعك. وهاليكم كيفاش تجي النتيجة الاخيرة، يجي ما شاء الله البنه والمذاق والرؤية ما نحكي لكمش، المنظر ما نحكي لكمش. كما هكا نكون وصلنا لنهاية الوصفة تاع اليوم ولا نهاية الفيديو. j'espère يكون الاعجاب تاعكم، اذا عجبكم ما تبخلوش على القناة بال like وال partage وال commentaire باش يخرج لاكبر عدد ممكن من الناس وتكونوا حفزتوني. كان الى الملتقى ان شاء الله في وصفه جديدة وعدد جديد، وما تنساوش تبارطاجيو وديروا ال like. هيا bye bye، السلام عليكم.